طبعا هذا حال سوسو بعد ما طلعناها من العش، قاعدة على البيض. باعوا خطية شلون تعبانة، ضرقت سوسو، باعوا شلون تعبانة، بس ما شاء الله. فسوسو طلع ذكر ترى، مو نثية، بس بقت اسمها سوسو. فهاي المشتاق لها ترى بخير. وهذا جمال الغندور. شلون تعرف غندور ذكر من انثى؟ ادخل للصفحة مالتي، منزل اني فيديو بهذا الشيء تعريفي بانه هذا ذكر لو انثى. تحياتي لكم عبود.